ليتهم يعلمون. يحاكم أشعارك الأغبياء، يناقش أفكارك الأشقياء، يحاكم جوع النفوس هطول السحاب وزهو الفصول، يحاكم تشرين في جدبه عصافير تشدو تغرد تنشد تعزف لحن الحقول. فأين العقول وأين الضحى في زمان الأفول؟ لأنك تعشق ما لا يطاق وتركب هوج الرياح العواتي اللواتي، أبت تنحني للهراء أو تزول. فما للمنارات ما للذرى وما للنجوم إذا ما هجاها السراب، وعرافة الحي إن بشرت بشموخ الذباب، وإن جردت نفسها من جميع الثياب وألقت بصاقا على صدرها وتحسبها شوهت في السماء القباب. فحاشا وحاشا لها أن تدوم، لأن الضحى ولأن الضياء يبدد كل ظلام الغيوم، ويهتك ما تنسج العنكبوت ويشعل أضواءه في البيوت، كما يشرق الحب في القلب في الروح كالعافية.